عكاشات نكاشات مصافي تباسي. تحياتي لكل الانسان بدي شيك لزوز بيرد لعيون النانا وعجيانة. ضحضاح. اهلين خويي. الله يا ضحضاح، شلونك خويي؟ اهلين روحي، تفضل. شركة بيطار تجارية عم بفضي، الله يرزقك خويي، ان شاء الله يطر الرزق. هاي الله بعدلنا اياهم. ايش في عندك شيء نضيف يا اخوي؟ مليان يا اخوي، في عندك ساعة رولكس، في عندك بوكيت، في عندك ساعات. ساعة رولكس شغل بيطار؟ عم بفضي من الاخير. شوفها. مش في عنا جايات اخوي؟ اهلين روحي، تعال عندي، تعال عندي، تعال تعال، خففت له الريحة. يا ويلي. شركة بيطار عم بفضي. اخوي هاي ب 125. وراعينا كرمال بيطار. اخوي مراعي وخالص. هي هي ب 115 عم بفضي شركة بيطار. والله شي ببلاش. مش على البيطار اكيد، هي اذا ما بيطار ما لي مصلحة. والله اخوي فرجي الارما اخوي. الله يرزقك. اهلا وسهلا بالشباب. العافية معلم، ان شاء الله يطر الرزق. لك حكاش.